السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 7 بارتي 7 من سلسلة شروحات المادة ديال الغولاسيون ايكونوميك انترناسيونال اي الخاصة بالسيمستر 5. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنكمل ليكسبليكاسيون ديال لي تيوري ريسونت دو لا كوميرس انترناسيونال. في الفيديو الماضي شفنا لي تيوري ديال لا دوموند ريبريزونتاتيف ولا دو دوموند دو ديفيرونس ديال كل من ليندر و لانكاستر. دابا نشوفوا تيوري جداد اللي هما لو رول دو تكنولوجي. دونك بالنسبه لو رول دو تكنولوجي، عندنا لي بيي اون افونس دو بوين دو في تكنولوجيك dispose d'un avantage comparatif temporaire qui se traduit par une spécialisation croissante dans les produits issus de l'innovation et de la recherche et développement. يعني le rôle des technologies، هاد لي بي اللي كيكون عندهم واحد لافونس في لا تكنولوجي، يعني كيكون عندهم واحد التقدم تكنولوجي بارابور aux autres pays، كيكون عندهم واحد لافونتاج كومباراتيف، يعني واحد الامتياز في الكوميرس انترناسيونال في ديك لو برودوي اللي كينتجو. ولكن هاد لافونتاج كومباراتيف ولا هاد لا سبيسياليزاسيون كتكون طومبورير، يعني مؤقته ماشي دائمه. دونك لو رول دي تكنولوجي نشوف شنو هو الدور اللي كتلعب لا تكنولوجي في الكوميرس انترناسيونال، سبيسياليزاسيون. يعني ان لي بي اللي كيكون عندهم واحد لافونس في الدومين ديال التكنولوجي، في لي برودوي تكنيك، مثلا في لو ريشيرش، في الديفلوبمون، في لينوفاسيون، في الشونجمون تكنيك، بروغري تكنيك اكسيتيرا، كيكون عندهم واحد لافونتاج كومباراتيف، يعني واحد الامتياز في الكوميرس انترناسيونال بارابور aux autres بي. ولكن هذا لافونتاج كما قلنا كيكون طومبورير. دونك غنبداو باول حاجه في هذا لو رول دو تكنولوجي، نهضروا على لو كورون نيو تكنولوجيك. لو كورون نيو تكنولوجيك، عفوا راه الصوت ديالي شي شويه ماشي واضح، عندي واحد نزله البرد، مريض شي شويه، داكشي علاش الصوت ديالي راه تيكون شويه مباح، ما مسموعش. نسمحوا لي على هادشي ونتمنى ان الصوت يكون واضح. دونك نبداو بلو كورون نيو تكنولوجيك. لو رول جوي باغ لو بروغري تكنيك اي لانوفاسيون، يعني داك الدور اللي كيلعبوا البروغري تكنيك ولا كتلعبوا لينوفاسيون في الكوميرس انترناسيونال. دونك لو كورون تكنولوجيك هو واحد لو كورون اللي هضر لينا على الدور اللي كتلعبوا لا تكنولوجي في الكوميرس انترناسيونال. يعني دوك لي بيي اللي كيكون عندهم واحد لينوفاسيون، كيكون عندهم واحد البروغري تكنيك، كيكون عندهم واحد ديفلوبمون في الدومين ديال التكنولوجي، كيكون عندهم واحد لافونتاج بالنسبه للكوميرس انترناسيونال. دونك التيوري الاولى اللي هي تيوري دو بوسنر. بوسنر شنو قال لنا؟ بوسنر هو le premier à avoir intégré l'innovation dans l'analyse de l'avantage comparatif du petit. يعني أول واحد دخل لنا لينوفاسيون، الابتكار، الاختراعات، لينوفاسيون في الدومين ديال لاناليز ديال الكوميرس انترناسيونال. يعني ان لي بي اللي كيكون عندهم واحد لينوفاسيون كثر هما لي بي اللي كتكون عندهم لافونتاج كومباراتيف في السبيسياليزاسيون والاكسبورتاسيون ديال لي برودوي. دونك les fermes de différents pays sont engagées dans un processus d'innovation permanent. يعني أن هذوك les grandes entreprises ديال les pays différents ديال مختلف الدول خصهم يديروا واحد لونوفاسيون اللي هي بيرمانون. لان باش تكون واحد لونوفاسيون بيرمانون هادشي كيمكنهم من انهم كيكون عندهم واحد لافونتاج كومباراتيف في الكوميرس انترناسيونال. ليكزومبل مثلا نشدو الجابون، كنعرفوا بان اليابان لو جابون عندها واحد لونوفاسيون، عندها واحد لانوفونس، عندها واحد لافونس في بوين لي بوين دو في تكنولوجيك، عندهم واحد التقدم تكنولوجي. دونك هاد لي زونتربريز جابونيز، هاد لي زونتربريز جابونيز، هاد المقاهي والشركات اليابانيه الصناعيه كتخدم بزاف لينوفاسيون، كي ديما كيكون عندهم الابتكارات. دونك هادو كيكون عندهم واحد لينوفاسيون بيرمانون. دونك هاد لينوفاسيون بيرمانون كتمكنهم انهم يكون عندهم واحد السيطره على التجاره الدوليه في دوك لي برودوي اللي كيحتاجوا لينوفاسيون. دونك بور بوسنر كاين دو تيب دينوفاسيون. بوسنر قال لنا كاين جوج الانواع ديال لينوفاسيون، كاين الانوفاسيون دو برودوي et l'innovation des procédés. L'innovation de produits est l'invention de nouveaux produits et le perfectionnement de produits existants. يعني l'innovation de produits هي الاختراع ديال برودوي جداد، ولا
perfectionnement des produits existants ولا هذوك تنطوروا هذوك لي برودوي القديمه دونك انوفاسيون دو برودوي هي الابتكار ديال برودوي جداد ولا هذوك لي برودوي القدام كنطوروهم اكثر وكاينه لينوفاسيون دي بروسيدي l'innovation de procédés c'est-à-dire la manière de faire les choses l'innovation de procédés هما الابتكار في الافكار الابتكار في الطرق اللي كنخدموا بها في الانتاج دونك هنا يعني كيفاش ممكن ان نخدموا لي شوز دونك كاين جوج الانواع ديال لينوفاسيون دو برودوي كتحس لي برودوي يعني الابتكار والاختراع ديال نوفو برودوي وانيفاسيون دو بروسيدي يعني الطرق باش كنخدموا هاد لاندستري باغ اكزومبل ولا هاد الكوميرس انترناسيونال دونك pour Posner les pays qui réalisent le plus effort en matière d'innovation disposent d'un avantage comparatif sur les autres ce qui se traduit par une situation de monopole dans la commercialisation des produits issus de l'innovation. يعني pour Posner هذوك لي بيي اللي كيكونوا عندهم اللي كيديروا واحد ليفور في لينوفاسيون كيديروا ديما الابتكارات والاختراعات في لينوفاسيون مثلا الجابون الالمان الامريكا دي بيي غراند بيي في لينوفاسيون هادو ديما تيديروا واحد ليفور د لينوفاسيون هادو كيكون عندهم واحد لافونتاج كومباراتيف على لي زوتر بيي مثلا في الصناعه ديال الالكترونيك كنعرفوا ان الجابون واحد الدوله متقدمه في الصناعه الالكترونيه دونك هاد الجابون كدير دي فور دي جور في لينوفاسيون دونك كيكون عندها افونتاج كومباراتيف على لي زوتر بيي دونك كتسيطر على التجاره الدوليه في هاد لي برودوي الالكترونيك سو كو سي ترادوي باغ اون سيتياسيون دو مونوبول يعني كيكون عندها واحد السيطره واحد الاحتكار ديال لا كوميرسياليزاسيون ديال لي برودوي ايسي دو لينوفاسيون اكزومبل هو الجابون قلنا الجابون كتكون عندها واحد التقدم تكنولوجي توجور كدير لينوفاسيون في الدومين ديال لي برودوي الكترونيك دونك كتكون عندها واحد السيطره على لو دونك aussi, dans la mise en place de l'innovation, s'explique la situation de commerce intra-branche entre les pays à dotation factorielle assez similaire, mais cet avantage est temporaire dû au phénomène d'imitation de la production. Donc, maintenant, les pays qui disent l'innovation, يعني شنو كيفسر الكوميرس انترابروش بور بوسنر باش كنفسروا الكوميرس انترابروش يعني الكوميرس ديال لي برودوي ايدونتيك كتفسر باغ لينوفاسيون يعني لي بي اللي كيكون عندهم واحد لينوفاسيون دونك هما اللي كيكون عندهم واحد لافونتاج كومباراتيف لي برودوي ايسي دينوفاسيون دونك مي هاد لافونتاج يعني هادوك لي بي اللي كيكونوا متقدمين في لينوفاسيون كيكون عندهم واحد لافونتاج كومباراتيف مي هاد لينوفاسيون هادي ولا هاد لافونتاج كتكون طومبورير يعني غير مؤقت علاش لان كاين واحد لا فينومين سميتها لا فينومين ديميتاسيون دو لا برودكسيون لان مثلا واحد البيي سيطر على التجاره الدوليه في واحد البرودوي هاد البرودوي ايسي دينوفاسيون كيحتاج لينوفاسيون مثلا واحد البيي اخترعت واحد لورديناتور دونك ولكن كاينه واحد الظاهره اللي شنو هي هاد الظاهره سميتها ليميتاسيون يعني راه كاين ضروري زونتربريز اخرين غادي ينقلوا من هذا البرودوي هذا وعادي يبقاو ينتجوه دونك هما غادي يوليو ينافسوها دونك هي كتفقد هذا لافونتاج كومباراتيف داكشي علاش كنقولوا هذا لافونتاج كومباراتيف كيكون طومبورير دابا نشوفوا لا دوزيام تيوري بالنسبه لو كورون نيو تكنولوجيك هي لا تيوري دو كريغمان قال لنا بان لو نور اي لو سول انوفي le sud qui est imitateur du nord يعني كيقول لنا بان لو نور الشمال مثل لي بي دو لوروب و الامريك هما اللي كيديروا لينوفاسيون لو سول اللي كيديروا لينوفاسيون كيديروا الاختراعات والابتكارات دونك هما كيسيطروا على التجاره الدوليه ولكن هذاك الجانب لو سود اي ليميتاتور دو نور يعني كاينين زونتربريز اخرين في لو سود اللي كينقلوا من لو نور داك لو برودوي وكيعاودوا ينتجوه دونك يوليو كينافسوهم دونك لو نور هو لو سول انوفي اي لو سود كي ايميتاتور دي نور دونك حنا اش كيكون عندنا واحد ترانسفير دو تكنولوجي دو نور فيغ لو سود هذا كيكون عندنا واحد ترانسفير ديال التكنولوجي من لو نور يعني ان السود كنقل من لو نور دونك كيكون عندنا واحد لو مونوبول طومبورير دو نور يعني سيطره ولا احتكار مؤقت ديال لو نور مثلا لي زورديناتور نهار الاول اللي بانوا ولا لي تليفون موبيل فين كانوا كينجيوهم غير لي زونتربريز اللي كاينين في لو نور في الامريك في اوروب اكسيتيرا ولكن جاو لي بيي دو سود مثلا لا شين لا كوري دي سود اكسيتيرا دونك هادو
ايميتاتور، يعني نقلوا هاد لي برودوي وعاودوا ننتجوهم. دونك ولاو دابا كيسيطروا على الكوميرس ديال هاد لي برودوي هذا. دونك داكشي علاش كنقولوا ان هاد لو مونوبول ديال تكون تومبورير. ابخي نشوفوا لا تيوري دو فيرنون. فيرنون هضر لنا على السيكل دو في دو برودوي، لو سيكل دو في دو برودوي. دونك pour Werner, tout produit connaît un cycle de vie de 4 étapes. Pour Werner, أي produit qui fait 4 étapes du cycle de vie ديالو. Donc, أي produit qui utilise 4 étapes. Donc, il y a le lancement, la croissance, la saturation et le déclin. Donc, أي produit qui في مكان qui مر عند واحد cycle de vie. اي برودوي كيكون عنده واحد السيكل دو في. دونك كيمر هاد البيريود ديال لونسمون، لا كرواسونس، لا ساتوراسيون اي enfin لو déclin. لا لونسمون، لا كرواسونس، لا ساتوراسيون، enfin لو déclin. هذا هو السيكل دو في ديال لو برودوي هذا. دونك اي برودوي كيمر من 4 ايتاب. اول ايتاب هو لو لونسمون، يعني الظهور ديال هذا لو برودوي. بالنسبه لو لونسمون، لا ديفيزيون دي برودوي سور لو مارشي دوميستيك، يعني هو كيبان غير في لو مارشي دوميستيك، غير في لو مارشي انتيريور فاش كيبان هذا لو برودوي هذا. ليتاب الثانيه هو لا كرواسونس. لا كرواسونس التطور ديال لو برودوي كتكون لا باناليزاسيون دي برودوي سور لو مارشي دوميستيك اي ليكسبورتاسيون فير دي مارشي سومبلابل. يعني هذا البرودوي هذا كيولي بانال في لو مارشي دوميستيك، كيولي شي حاجه بانال، شي حاجه تافهه في لو مارشي دوميستيك كيولي موجود. دونك في هاد ليطاب هادي هاد لو برودوي كيتصدر لاش لي مارشي سومبلابل، يعني لي مارشي اللي عندهم نفس لي كاركتيرستيك ديال لو دوموند، لي دوموند. دونك ليكسبورتاسيون دي برودوي فيغ لي مارشي سومبلابل. لا ساتوراسيون، لا ساتوراسيون ولا ما يسمى بلا ماتوريتي، نضج. La diffusion d'un produit ne progresse plus sur le marché domestique. يعني هذاك التطور ديال البرودوي ما كيتطورش في المارشي دوميستيك، كيبقى كونستون، ها هو ما كيتطورش. Pendant cette étape, le produit est imité par d'autres fermes dans les autres pays. في هاد l'étape هادي ديال لا ساتوراسيون، des entreprises اخرين d'autres pays كيديروا ليميتاسيون ديال هاد البرودوي هذا، كينقلوه ولا كيقلدوه، كيوليو حتى هما كينتجوه. دونك la dernière étape هو le déclin. في le déclin هاد l'étape الأخيرة كيكون عندنا le produit est progressivement remplacé par un produit plus innovant. يعني كان هاد لو برودوي كيتبدل بواحد لو برودوي جديد اللي كيكون مطور عليه. في لي ديكلان هاد البرودوي كيتبدل بواحد لو برودوي جديد اللي كيكون مطور عليه. دونك pour Vernon, les produits issus de l'innovation sont exportés en début de cycle par les pays avancés avant d'être exportés par les pays en développement en fin de cycle. يعني هادوك لي برودوي اللي كيحتاجوا لينوفاسيون، مثلا لورديناتور، لي برودوي الكترونيك، في الاول كيصدروهم لي بي افونسي، يعني الدول المتقدمه بحال لوروب بحال امريكا اكسيتيرا، avant d'être exportés par les pays en développement en fin du cycle. يعني هادوك لي برودوي issus du développement، مثلا لي زورديناتور، لي برودوي الكترونيك، في الاول شكون اللي كيصدرهم؟ في الاول كيصدروهم لي بي افونسي، ولكن من بعد اكوز دو فينومين ديميتاسيون هادوك لي بي اون فوا دو ديفلوبمون هما اللي كيولوا كيصدروهم. علاش؟ لان كاين واحد الفينومين سميتها ليميتاسيون. دونك هذا هو سميتو. دابا نشوفوا تيوري جداد هما لانتروداكسيون ديكونومي شيل اي لامبيرفيكسيون دي مارشي ديال كروغمان. دونك هنا دو زيبوتيز باش كنخدموا le rejet de l'hypothèse de rendement constant et la prise en compte de rendement croissant. Donc pour Krugman l'hypothèse كيخدم بها تيرفض هو ان ليبوتيز ان كاين روندمون كونستون. دونك هو كياخذ ليبوتيز ان الروندمون كيكونوا كرواسون. لو روندمون يعني هذاك البروغريسيون ديال لا برودكتيفيتي كتكون كرواسون. وايضا كيخدم بليبوتيز ديال لي ستركتور اوليغوبوليستيك دو مارشي، يعني كيكون عندنا واحد لو مارشي اللي هو اوليغوبول. شنو هو لو مارشي اوليغوبول؟ لو مارشي اوليغوبول اللي كيكون فيه ان بو واحد ان بو دو فخور
et grande quantité de demandeurs كيكونوا فيه بزاف ديال لي دوموندور ولكن هذوك لي زوفر هذوك لو برودكتيف كيكونوا قلال هذا هو لو مارشي اوليغوبول دونك pour l'économie d'échelle pour Krugman كاين جوج الانواع كاين l'économie d'échelle interne et l'économie d'échelle externe l'économie d'échelle interne à la ferme شنو هو l'économie d'échelle interne qui sont au rendement croissant l'économie d'échelle interne يعني في وسط ديال لا فيرم كيكون لو روندمون كونخواسون يعني الروندمون كيكون مرتفع لو روندمون كرواسون لان الكونومي ديشيل كيما ديجا قريتوه هو هكا هذا هو ليكونومي ديشيل وهذا ديزيكونومي ديشيل يعني كنقصوا كنزيدوا في لا كونتيتي برودويت وليكو كينقصوا لينا هادو ليكو كينقصوا لنا هادوك ليكو عفوا ليكو هذه لا كونتيتي كينقصوا لنا ليكو دونك هذا هو الغوندمون ديشيل دونك بور كروغمان كاين جوج انواع الغوندمون ديشيل كاين غوندمون ديشيل انترن على فيرم يعني الانترن ديال لا فيرم هذا كيكون كرواسون كيكون غوندمون كرواسون حنا كنزيدوا في الانتاج وليكو كينقصوا وعندنا ليكونومي ديشيل الغوندمون ديشيل يعني غوندمون ديشيل عفوا يعني حنا كنزيدوا في لي كونتيتي والبرودكسيون كتزاد البرودكسيون ديالنا كتزاد حتى ليكو كينقصوا دونك ليكونومي ديشيل اكسترن l'économie d'échelle externe à la ferme qui dépend de l'environnement global de la ferme يعني كاين واحد ليكونومي ديشيل اللي هو اكسترن هذا كيرتبط باش كيرتبط بلونفيرونمون ديال global de la ferme يعني هذوك les effets extérieurs les effets d'externalité les effets extérieurs اللي كيأثروا في l'entreprise ولا في لا فيرم دونك l'économie d'échelle يعني حنا كنزيدوا في لي كونتيتي ديال لي فاكتور برودكسيون ولا برودكسيون كتزاد لينا ولا كنزيدوا في لا كونتيتي برودويت وليكو كينقصوا لينا لي زيكونومي ديشيل دونك هنا pour Krugman les économies d'échelle internes ou externes permettent d'expliquer les flux du commerce international donc Krugman باش كيفسر le commerce international يعني le commerce intra-branche كيفسرها بالايكونومي ديشيل اكسترن ولا انترن يعني هادشي باش كنفسرو يعني كيكون واحد ليكونومي ديشيل اللي هو كرواسون واحد لي بيي دونك هاد البيي كتسيطر على التجاره الدوليه دونك باش كنفسروا لي الكوميرس انترناسيونال بور كروغمان كتفسر بالايكونومي ديشيل سواء كان انترن ولا اكسترن او كروغمان كيف ما قلنا كيخدم بالغوندمون ديشيل ولا ليكونومي ديشيل اللي هما كرواسون يعني ليكونومي ديشيل كيكون كرواسون بور كروغمان دونك خلاصه pour Krugman la commerce international est le résultat de l'économie d'échelle c'est-à-dire la spécialisation de la production d'un bien avant grande quantité يعني كيفسر لينا باش كيفسر لنا كروغمان الكوميرس انترناسيونال كيفسرها بالايكونومي ديجيتال يعني لا سبيسياليزاسيون في الكوميرس انترناسيونال باش كتحدث بالايكونومي ديجيتال يعني كنزيدوا كنتجوا واحد لا كونتيتي غروند كونتيتي ديال واحد لو برودوي حنا كنتجوا فيه وليكو كينقصوا دونك هذوك لي بي اللي كيكون عندهم ليكونومي ديجيتال اللي يكون عندهم واحد ليكونومي ديجيتال يعني هما كيزيدوا في الانتاج وليكو كينقصوا دونك هادو هما اللي كيسطروا على التجاره الدوليه نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون دابا نكون ساليت الشابتر ديال لي تيوري ريسون دو كوميرس انترناسيونال ان شاء الله في الفيديو المقبل غنهضر لكم على ليبر ديشانج اي بروتكسيونيزم كان معكم الاستاذ كريم ميكرونس والى اللقاء في الفيديو المقبل باذن الله تعالى.